روحي يا روحي، شلونكم حبايب قلبي؟ دخيل قلبكم، طمنونا عنكم. اليوم حتى دعكم شلون مسوي حجابي. اليوم احترت شو بدي احط فيديو، قلت مالي الا البنات. البنات اليوم اكيد فاضيات ما عاد شيء، والدنيا شتا، وحابة اشارككم الامر هذا، واكيد الشباب ترى زاد يحبون الشغلات هاي. وشو يا قلبي، اليوم بدنا نحط مكياج مع ام يوسف وحبايب قلبي ودخيل قلبكم. وبنات بنات، هاي عدت المكياج، واليوم معاكن خطوة بخطوة بالمكياج. وإن شاء الله اليوم مكياجي وحطت طريقة مكياجي تعجب البنات، وأكيد بنات زاد يحبن يحطن مكياجي ويعرفن بالأمور هاي. بس أني روح قلبي، روح قلبي المكياج، روح قلبي، سبحان الله ما أعرف ليه. ويلا خلينا نشوف شنو بدنا. أول شيء كبداية إيش بدنا نقول عن مكياجنا؟ نهيئ البشرة وجهنا لشو؟ للمكياج، لتتقبل المكياج. عندي أنا هنا أستعمل خلطة، تجيب عندها هيك خلطة، هاي خلطة نجيبها من الكوافيرة. تعرف البنات كلها يعرفن الكوافيرات ويبيع خلطات الأمور هاي، بس حسب الخلطة اللي تناسب وجهك. أنا الخلطة هاي كثير ناسبت وجهي، وبدي ارجع اوصي على علبة النوب. وعندي شنو النوب بنات؟ عندي هذا يقولوا له وحل طبيعي، عشان هو ما بعرف، بس كثير حلو، كثير حلو للبشرة. يعني بس جمعة احط منه على وجهي مرتين، مرتين احط شوي ادن كل ورد، مثلا حطيتين قعدت افرك بيه انظفه كثير منيح، لانه ما يهدى على الوجه. ولا تقولين كريم، ايش بدي اقول، يعني شايفه حتى يعني ما يطلع بالامر الهين. شوف يعني مثل شو مثل اللي يجمد، شفتي مثل اللي يجمد، يعني مش كريم تدهنينه، شايفاه الحظ يرجع يجمد، يرجع يلف يلف يسوي لك على ايدك كلياته، ترجعين تفركينه وقع، ترجعين تفركينه شو بايدك ويهر كلياته. شو تنظيف، هذا اسمه تنظيف. هذا بالجمعة أحط منه على وجهي مرتين. وطبعا أكيد غسول الوجه، أنت بتعرف إنه أكيد غسول الوجه هذا شنو. اليوم أكيد من يوم تشيلي مكياج قبل ما تروحي تصوبني وش تسوي؟ تشيلينه بالغسول كلياته، تنظفينه، ترجعي تروحي تصوبنين وجهك عادي. وأكيد يوم تنامين كنت مستعدة لوجهك كل الأمور هاي. والصبحيات نرجع نقعد نصوبن وجهنا ونبلش نحز معاكم شنو المكياجات. ودخيل قلبكم لنثبت الكاميرا اول شيء، بعدين نبلش معاكم شلون بدنا نحط المكياج. بنات اول شيء ايش بدنا نستعمل؟ عندنا ال foundation، اكيد كل البنات يعرفنه، بي منه غامق بي منه فاتح. كل اني استعمل الوسط، بي غامق وبي فاتح وبي المتوسط. انا استعمل الوسط، تعرف ان هذا اكيد كل البنات تعرف انه ينحط جو العين تحت العين. يعني ما احب استعمله، ما بعرف ليش. احب شنو؟ ال foundation الغامق تحت العيون، هذا ينحط يهيئ ليش يتقبل تحت العين ال foundation. ويلا بدنا نبلش مع البنات. اول شي نجرب طلعت ال foundation هذا جدا شوي، يعني بدي جو عيني شو شوي شوي، يعني بدي احط بنات يعني طبطبة، ما بدها القد، تحطين شوي شوي. سكر، اكيد اللي تحت العين يكون تعبان، يكون متشقق، يكون كله هذا بدنا نستعمله. شفت؟ أني حاطة على المراية هين، شفتن؟ يعني بس هالحركة هاي، يعني مش أكتر تتقبل. أنا حطه أسمر، foundation أسمر أسمر، وأنت شوفها مزبوط، يعني عم مراية. بزيادة هالقد، عشان بدي ابلش بال foundation العادي. شوفي مش بدنا نرجع نستعمل، بدنا نستعمل اسفنجة، ما بدنا نكثر. حطي الوجه طبطبة، تطبطبي له، توزعين توزعين كله توزيع، عاملين هيك توزعين البودرة كلياتها، ال foundation كله. حتى إذا استعملتي بودرة لحال شو تطبطبين عليها طبطبة هيك كله يتساوى. أنا عندي كانت اسفنجاية غير اسفنجاية هاي، بس خربت. هذه كان نوعها أحسن، هاي جبتها بعدها جديدة، ما إن شاء الله أرجع أجيب بدالها. شايفات بنات طبطبنا عليها كليات، لأنه كانت المستعملات شو شغلات الوجه شن ما بدنا إياها تنجرح بشرة الوجه أو يصير بها أي شيء، شايفة طبطبة. نبلش شو نرجع نوازنها كلياتها، بدنا نرجع نزيدها كلياتها. بسم الله. هدي هدي يا عم يوسف. شفت انا شلون يا بنات؟ أنا اليوم قلت مالي إلا البنات، اليوم قاعدة لحالي بدي أبلش مع البنات بالمكياج لأعطيهم شوي فكرة. شفت البنات يعني كله حركة، يعني كنا قلت عندي غير السنجاية هاي أحسن، هي ما عجبتني، بس يلا منيحة ما بعجبهاش، بس نتعود على ذيك. ما بدنا نطول الفيديو بالحيل، نقف لحد هنا. بدينا شو نوازن ال foundation على وجهنا ونرجع. وين بنات خلصنا foundation، شايفات زبط على وجهي. ايش بدي ابلش؟ بدي ابلش تخطيط الحواجب، يعني حسب حواجبكن انت شلون بتشن، يعني سمك حواجبكن، يعني ما بدهن كثير، شايفات شويونه بس، يعني تغميج بس، لانه حواجبي هذا هيك ما بدهن. شلون؟ ما بدهن كثير، حسب انت حواجبكن. وعندي هين بودرة اني سمرة، شايف البودرة سمرة، ما احط بودرة حمراء على الخدود او هيك، احط بودرة سمرة، شايفة بس تحطنا هيك تنطي لون غير شكل. اتمنى انتم تجربنهن. احنا ما بدنا نطول الفيديو، نحاول قد ما نقدر اختصر، وان شاء الله الفيديو هذا الجاي لقدام يكون احسن، وشو خليكن اكثر تتعلمن معاي. تابعني. وين دحكن حطيت مبين، شايفات اني لا اشوف على شنو عمراية، ما حد يضحك على مرايتي، احب المراية هيك تكون صغيرة. ايش بدنا نبلش هالحظ؟ الكحلة، الكحلة الكحلة، تعالي تعالي الكحلة، صدقيني هيدي لا، لأنه الكحل وال نفس الشيء. يلا نبلش بالكحل. أنا ما أحب أحط ظل وأحط هالأمور هاي، ما أحب، خلص كحلة والبودر تاخدوه وبس. ولا كحلة العينين هاي ما أدري، أنا ما أحفظ اسمها مظبوط، يعني بالنادر لا أحط منها، ما أحط منها إلا بالمناسبات. يجي وقت، يجي وقت نحط منها ونفرجيك شلون استعملها أنا. وهاي الكحلة العادية، شفت شلون ايش محلاها ما شاء الله عليها. هنا عندنا المسكرة، المسكرة أهم شي، المسكرة أهم شي المسكرة. بس عندي شغلة واحدة بس، بنات ما حدا تسون علي، أنا حب شايفة من بودرة الخدود شوي شوي، شو عندي سحبة فوق عيوني هيك يخفف. إذا كان مثلا أنت حاطة كريم بالحيل ويبين فاقعة بيضة أو شي هيك، لا تكسر شوي، تكسر مع خدودك مع عينيه، تكسر تكسر شوي، ما تخليك بياض. في ناس تستعملها، في ناس ما تستعملها. أنا بدي شايفة حدا يقول لي على المسكرة، حدا يقول لي مركبة رموش، مركبة عدسات، ما اعرفش مركبة، ما هي مركبة شيء. ها هي شلون مبينات ما بدهن شيء، بس حسب رموش وحسب شو نوع المسكرة. أكيد يعني تلعب دور المسكرة. يعني كثير ناس تقول لي مركبة رموش، مركبة عدسات، ها يعني مبين قدامكن. ماني لا مركبة رموش ولا مركبة عدسات، والحمد لله فضل الله. بس برموش تجيها مسكرة تزودهن أكثر. وأكيد شنو يعني بيها أخرى، تثبيت المسكرة. عندي هاي أنا زاد أثبت بيها مسكرة، تعرف إنها مشطها هيش إذا جتها مي أو شي يعني هي بدها تنزل أكيد يعني، بس يظل شي منه. شو بعد؟ شو بعد؟ يعني أحط من هاي، صارت عندي قديمة، شفتن شلون؟ بس أحب أحطها مع فليش، يعني رغم إنه الحمرة النوع تجيبها منيح. أحط مطري للشفايف ينطي لون زهر خفيف. شو؟ يعني لأنه حاطة منها. وهاي الحمرة على فكرة أني عن جد ترى ما حد يسمع ملكة المكياج، بس هالحزة شغلة على السريع، وإن شاء الله إن شاء الله الفيديوهات اللي قدام نقعد وعن جد نحط مكياج مظبوط ونتمكيج المكياج على أصوله. وما تنسون الاشتراك وتفعيل الجرس ليجيكم كل شيء جديد من عائلة أم يوسف. دخيل قلبكم حبايب قلبي، أنا ظل وما ظل هاي كله ما حطيته الأمر هذا للفيديوهات الجاية إن شاء الله. نحط الكحل المائي، إحنا بسوريا وهي نقول الكحل المائي، أنا ما أعرف ألفظها مظبوط. هاي نحط منه ونحط شنو الظل والمكياج مظبوط مظبوط. بس هذا مكياجي ما زود عليه من فتت على اليوتيوب لحد الآن، ما زودت على مكياجي أكثر من هيك. وشلون حبايب قلبي، دخيل قلبكم، أتأمل منكم الفعالة بالفيديوهات. بنات بنات انطني رأيكن عن جد لنزلتن فيديو مكياج أخو أخته. لو عجبك الفيديو ما تنساش تتفرج على الفيديو ده وكمان الفيديو ده، وما تنساش تعمل سبسكرايب للقناة وادفع خدمة الجرس علشان يوصلك كل جديدنا.